واحد السيد في واحد الخلا تيدور، راجل عادي تيدور في الخلا، هو يلقى واحد المراة او بنت لابسه حوايجها وشي ميته ومدفونه، ولكن داك اللي دفنها شي دفنه ديال الزربه، واخا مغطيها بالتراب باينة من التراب، رجليها يديها كذا كذا. Bon المكان تحت نفوذ الشرطة علموا البوليس جاو لعين المكان، داروا المعاينات اللازمة، هزوا ديك الجثة ديال ديك البنت، داوها المستودع ديال الاموات وحطوها وبدا البحث. هذيك البنت جاو المصالح التقنية لعين المكان، خدوا البصمات ديالها ودوهم وتعرفوا على البنت، تعرفوا على ديك البنت وعلى سميتها، البصمات ديالها، تعرفوا على سميتها وفين ساكنة. مشاو للدار ديالهم، والدار ديالهم قالوا هي هذه بنتنا. جاو وراهم العائلة ديالها وداهم لمستودع الاموات وشافوا البنت، قالوا هذه بنتنا. بنتكم اش تدير؟ وسي تخدم على راسها تترزق الله. قالوا عطينا شي تصويره ديالها، خداو التصويره ديالها قارنوها مع البنت هي هذيك، اكدوا المعلومات كاع اللي خصهم من عندك العائلة، تبين لهم بان بنتهم هذيك بنتهم. بالبحث اللي داروه تما مع الناس مع الجيران مع كذا، تبين ان ديك البنت من بائعات الهوى، بائعات الهوى، دوك البنات مساكن اللي تيخرجوا فساد، ولكن عايشين هكا تيترزقوا الله، ما عندهم شيء. Bon مشاو البوليس تيبحثوا على اماكن تتكون فيها، مشاو لاكادير، مشاو تيدوروا في les discothèques، تيدوروا في les bars، تيسولوا البنات ديال الشارع، داروا حملات تطهيريه، جمعوا البنات تيجمعوا البنات فيها حمله تطهيريه باش يتحققوا منهم شكون اللي مبحوث عليها، شكون هذه شكون هذه، ومن نفس الوقت تيسولوهم على ديك البنت، تعرضوا لهم ديك الصورة ديالها. حتى جات واحد البنت قالت لهم هاد البنت تنعرفها، وهاد البنت تنعرف حتى صاحبها، وصاحبها ها سميتو ها سميتو، صاحبها سميتو الحسين. هاد الحسين عنده moustache كبير، تيجي معاها ديما، هو costaud، تيجي معاها الديسكوتيك، تيجي معاها les bars. الايام الاولى كانت هاد البنت ما عندها حتى شي واحد مصاحبه معاه، ولكن من تعرفت مع هاد الحسين ما بقاش تتفارق معاه. شكون هو هاد الحسين؟ ديك البنت قالت لي مودي انا ما تعرفوش شي، تعرف دار ولا شي حاجة، تعرف الحسين. الحسين جا، الحسين مشى، هي انا كنت عند الحسين تتعاود ليها البارح قصة انا الحسين، في كان دار الحسين الله اعلم، اش تيخدم الحسين الله اعلم. ثانيا ما صاحبش معاه مده كبيرة، الا تعرف هو وياها شي شهرين ولا ثلاثة بقات تمشي هي وياه، حسب تصلحات ديال ديك البنت. Bon بقاو تيبحثوا مع les videurs، les videurs هما تيكونوا في الابواب ديال l'hôtel وال discothèque وال bar، تيكونوا تيعسوا ناس تيعسوا، فرنساوي سميتهم les videurs، حراس تيكونوا في الباب تردوا بالهم وكذا. واحد من دوك les videurs عرفوا، قال لهم هذا الحسين تنعرفوا، هذا الحسين جاي يجي، معروف الحسين تنعرفوه. فين ساكن هذا الحسين؟ الحسين ساكن في الزنقة الفلانية، تما ساكن، تيدخل وكان ما تعرفوش فين تيدخل، اش تيدير هو صنعتو جليجي، تيخدم جليج البلدي. مشاو البوليس داك الحي اللي عطاهم السيد، حسب قال لهم غير الحي، وبقاو تيقلبوا داك الحي حتى عرفوا الدار ديال الحسين، وقلبوا الحسين ولقاوه، وجابوا الحسين وقالوا ليه واش تعرف هاد البنت؟ الحسين في الاول طلع الجبل، قال لهم اه تنعرفها، ولكن شحال ما شفتها، تمشي مع les bars، تمشي مع les bars، تنشرب معاها، وتصاحبتي معاها، وتقولوا تصاحبت معاها، واخا بعض المرات تمشي بوحدها، مرة معايا، مرة مع واحد اخر، مرة مع واحد اخر، مرة مع واحد اخر، شنو بيني وبينها انايا؟ ما بيني وبينها حتى شي حاجة غير خير. نمشيو معاك للدار. مشاو معاه للدار ديالو، دخلوا عنده للدار، جابوا الناس ديال مصلحة الجريمة ديال التشخيص القضائي كان ديك الساعة، وجابوهم، وكان ديك الساعة التشخيص القضائي في بدا تياخذ ديك التقنيات، زادوا عليه تقنيات كبيرة ديك الساعة، وبحثوا وقلبوا ولقاو اثار ديال الدم واثار ديال الشعر اللي تاكد لهم من خلال ديك الاثارات اللي لقاو في الدار بان هناك كان ضرب وكان جرح وكان دم وكان كذا وكان كذا. واجهوه بهذا الشيء هذا، هو يسكت وقال لهم، اعترف لهم، قال لهم شوف انا هاد البنت كنت ناخذها، وبغيت نتزوج بها ونحيدها من الزنقة ونحيدها من les bars ونحيدها من كذا، وتتقول لي واخا، وتدخل تفرق معايا، تمشي عاوتاني les bars تلقاها وتنجيبها وتندور معاها، عاوتاني تتخاصم عليها وتندير وتندير وتندير، وما بغاش ترصى. وديك الليلة كنت اتفقت انا وياها ما تبقاش تخرج من عندي ولا ما تبقاش تخرج من دارهم. صافي انا اتفقنا باش غنتزوجوا. ولقيت هذيك الليلة عاوتاني مشات للبار، ديك الليلة ديال المصيبه، شفتها من البار، شفتها هنا، وتزيدت انا وياها في الهضرة وضربتها واحد الضربه، طاحت على الطابله، ماتت ليا. ضربتها بونيه، طاحت على الطابله وسط المدابزه ديالي بيني انا وبينها، تندابز انا وياها وتتشادوا انا وياها، وضربتها وطاحت على الطابله، بقات في راسها، حيت هي البنت اللي لقاوها ضربه في راسها وماتت. وانا خفت، خليت حتى 4 الصباح، حطيتها قدامي على الموتور وديتها حتى لتما ورميتها وشتها برميه تما، ورجعت هزيت واحد الباله ورميت عليها شوية رمل، انا بغيت ندفنها شوية كاع، دارت لي في خوازت في حالتي، خليتها والصلاة على النبي. اذا حسين هو اللي قتل ديك البنت، حسين هو اللي ضربها، حسين هو اللي قتلها، حسين هو اللي هزها بالموتور، هو اللي دار معها تما، هو اللي بغى يدفنها ودفنها دفنها، يمكن بدا يدفنها و شاف النهار طلع ولا شاف الناس تيدوزو خلاها هكاك. تقدم حسين للمحكمة باعتراف ديالو واش دار. خوتو الناس لاباس عليهم، لاباس عليهم، ودخلوا عليه محامين، دخلوا عليه شي حسب تصريحات اللي كاينه جوج المحامين من الناس كبار ديال اكادير، ودافعوا ليه واحد الدفاع كبير بانه ما كانش عنده نيه القتل، ما كانش غيقتلها، وكان بغى يتزوجها، كان بغى يحل الشريع، هو خاف، هو كذا هو كذا، وضربها وتحكم 10 سنين ديال السجن. يمكن دابا غتسمعوا 10 سنين ديال السجن غتقولوا لا علاش قتلها كذا كذا، 10 سنين ديال السجن حكم تحكم به شغل، لان الاحكام ما يمكنش واحد يطعن فيها، ما يمكنش انا نطعن في الاحكام نقول لهم لا وكان بغى يدفنها راك تزيدوا اكثر، كون غير قتلها غير حطها ومشى، ولكن بغى يدفن يخفى معالم الجريمة. و انا ما نقولش ان هذه القضية عطاو 10 سنين. با الحسين مشى للحبس، وفي الحبس بين ديك المهارة ديالو في الخدمة ديالو، بقى تيدير ديكورات في الحبس، تيخدم هذا، تعرف الناس في الحبس، شي تيمشي تكوين مهني، كاين شي électricien تيولي électricien، شي plombier تيولي plombier، يخدم في plombier. هذاك الجليش كان تيصاوبو مزيان. ومن الحوايج اللي ذكر ليا واحد السيد قال لي يا ودي خلى في السجن اللي كان فيه هو حابس سنطره في قنيطره، خلى واحد الديكور زوين بالجليج، حاجة زوينة اللي جا تيشوفها بالجليج بلدي، يعني كان حريفي. وبقى دوز 8 سنين، دوز 8 سنين وهو داخل سوق راسو والسيرة ديالو حسنه، وخرج في العفو، ما كمل شيء 10 سنين. خوتو هنا جاو عنده وجلسوا معاه، قالوا لي شوف الحسين الله يعطيك الصحة، شتي الشراب والبنات فين وصلوك، انت دورتي 8 سنين من حياتك ضاعت لك، كون درتي راس المال ودرتي ودرتي وانت حريفي وانت كذا وانت كذا وانت كذا، نجوجوك ونجوجوك وحده من عائلتنا من البلاد وتزوج بها، دير وليداتك على الشيطان، طلب الله المغفرة. فعلا الحسين عرفوا على واحد السيدة من بلادهم وتزوج بها وبقى عايش هانيه. الا تيدير شي حاجة الشراب البلية تيديرها بلا خبر مراتو، حصل تصريح ديال الاهل ديالو تيقول لك مراتو عمرها ما عرفاتو بانه كان تيشرب، هو كان تيشرب مخبي، العادة ديالو باقي هي العادة ديالو، باقي تيمشي مرة شي ديسكوتيك تيدوز، هذا البلية هي البلية، ولكن شوية نقص من ديك الوتيره اللي كان غادي بها ديال سكايري كل ليلة، ولات مرة تيغفل المراة تيمشي. مراتو حملات، هو ولا مزيان ماديا ولا مزيان، مراتو حملات وقالت ليه انا غنمشي نولد في دارنا، ما غنولدش عندك هنايا، غنولد في الدار، انا غندير واحد الخرجه. خصنا نعرفوا بان النساء كلهم surtout البنت اللي اول مرة بغات تولد تيبغيو يولدوا عند والديهم وفي دارهم، او يكونوا والديهم بجنبهم، تيكون في حال الضعف، في حال الخوف، في حال كذا. واخا تقول يقول لها الطبيب ما تخافيش تتخاف، لان الولادة الاولى واخا يقول لها اصدقاء ديالها تخاف، ولكن تتكون امها من هنا واختها من هنا وعمتها من هنا، شوية تاخذ واحد الثقة، ثاني هما تيحنوا عليها اكثر من تتولد وتيديروا لها شغالاتها وتيخدوا لها بداك الشيء خصها، والبنات كلهم تيبغيو يولدوا عند عائلتهم وعند امهاتهم، وهذا الشيء معروف معروف. داو عند والديها، مشى عند والديها حطها، اتفق معها، قال لها ودي دابا انت غادا تولدي عند داركم، ولا ما يمكنش نجيبك، انا ديما غنجي عندك، انا بجنبك، ولكن هنا غيعاونوك بعدا على الدري حتى يشد راسو وترجع الصحة ديالك وتولي شوية بخير، غنجيو للدار نهائيا. ما يمكنش غتولدي نجيبك، انا نمشي للخدمة انت باقا نافسه، يوقع. قالت لي واخا خليني عند دارنا وسير الله يعاونك، سير تخدم. خلاه عند دارهم كيمشي يخدم ويرجع، تيخدم ويرجع. حسين دخل سوق راسو، حسين راجل مزيان، ما عنده حتى شي حاجة. واحد النهار واحد البنت لقاوها مجموعة اي حسب المعطيات اللي عندي، حسب المسطره والاخوان اللي درت معاهم اتصال، حسب مجموعة جمع هكا، جمعها وجمع ليها رجليها، جمع ليها رجليها ويديها بحال كورها، وجبد شي واحد جبد واحد الكرده كبيرة ولواها تجمعها كاملة ردها كي الكره. ولقاو هاد البنت مقتوله مرمية في واحد الجهة، مضروبة الراس ومرميه في واحد الجهة مقتوله. وهذاك اللي جمعها، علاش جمعها ردها كي الكره جمعها مزيان، عرفت علاش؟ ولكن لقاو تما بانها واحد التلميطه مرمية تما، تلميطه اي لما جمعها غطاها، جمعها بالقنبه وعاودها بديك التلميطه باش ردها كي الكره، باش هزات داها رماها. البوليس تعرفوا على ديك البنت من البصمات ديالها، عرفوها فين ساكنة، وعرفوها حتى هي من بنات الهوا، دوك البنات اللي تيفسدوا تيمشيو les bars les discothèques وهذا اللي شغلهم هذاك. ولكن ما عرفوش شكون هو القاتل، القاتل ما عرفوش. بقى البحث والو ما عرفوش. 10 ايام من بعد، 10 ايام من بعد اكتشاف ديال هذه البنت الاخرى اللي قلنا، 10 ايام من بعد تيلقاو واحد البنت مقتوله بحوايجها ومقطعه بحوايجها ومقطعين على ثلاثة، اي شادين واحد رجلين واليدين بوحدهم، و le tronc هنا الجسد بوحدو والراس بوحدو، ومرميه في واحد الخلا. ولكن داك اللي رمى في الخلا ما رماوش بعد على بعضياتهم، بحال غادي يرمى هذه هنا، زاد واحد 500 متر رمى هذه وزاد ورمى. الناس اكتشفوا داك الشيء الصباح، عيطوا للبوليس، البوليس جاو جمعوا ديك البنات، ديك البنت يا ربي، جمعوا دوك الطراف وجابوها la morgue، قتلوها بحوايجها. هنا كاينه واحد القضية مهمة. البنت الاولى في البحث ديال الناس ديال مصلحة الجريمة والناس ديال التشخيص القضائي عثروا على شي حاجة غريبة، ان ديك البنت المقتوله الاولى عندها واحد الشعر لاصق فيها حويجاتها هنا وهنا وهنا، جمعوا داك الشعر وحلوه وقالوا بانه لا يستبعد ان هذا الشعر ديال كلب، حسبكم الله، ولا ديال قط، اما قط اما كلب. هذا الشعر لاصق فيهم الشعر حوايجهم، اي اللي قتلهم كان شي بلاصة عايشين فيها الكلاب وعايشين فيها القطوط. هذه القضية تخات بعين الاعتبار وبقات محطوطة عند البوليس، لان البنت هذيك ما هذه تنقول لكم بنت ثانية، البنت ثانية، لان البنت الاولى اللي تصابت تعرفت بانها كانت معاه، دوز مع هذا ومشى ودوز 50 وخرج. دابا راه حسين مع مراته، ما نهضرش على حسين، تنقول البنت الثانية. لما لقاو البنت الثانية اللي كانت مجموعة طلقوها وعرفوها بنات الهوا، ما عرفوش شكون اللي قتلها، ولكن من الاثار لقاو فيها الاثار، خداو اثار ديال الضرب، اثار ديال هذه، اثار ديال هذه، وخداو البصمات ديالها باش عرفوا والديها وعرفوا عائلتها وعرفوا بان بنات الهوا تخرج الزنقة بائعات الهوا، ولقاو فيها الشعر ديال شي قط ولا شي. البنت الثالثة اللي لقاوها مقطعه بحوايجها وجابوها، لقاو فيها حتى هي الشعر. هنا توضح لهم واحد القضية، قالوا البلاصة فين مات البنت الثانية هي فين مات البنت الثالثة. اللي قتل البنت الثانية قتلها في واحد البلاصة فيها قطوط او كلاب، هو اللي قتل البنت الثالثة في المكان فين كاين شي واحد عنده الكلاب ولا مربي القطوط ولا كذا، ولكن كان في الخبرة تيقولوا كذا كذا، ولكن 80% قطوط. قطوط مثلا هذا الشهر اما كلاب اما قطوط، ولكن 80% الشعر ديال القط. القط هو الشعر ديالو هو اللي تخاد بعين الاعتبار اولا، هو الاول، عاد الكلب يمكن، الكلب يمكن. بقاو تيبحثوا حتى وصلوا للهاويه ديال البنت اللي مقطعه. البنت الثانية راه ما لقاوش مولاها البوليس، ما لقاوش والو، عندهم داك الشعر اللي قلنا سميتها وكذا. البنت الثالثة، لان علاش مشاو تيقلبوا في البنت الثانية، مشاو تيقلبوا في les discothèques وفي les bars وكذا وكذا، ولكن ما تعرفوهاش، البنات ما عرفوهاش، البنات ما عرفوهاش شكون هي. مشاو للدار ديالهم وخداو التصويره ديالها وجابوها تيضربوا بها كيما داروا مع الاولى، ما عرفوهاش. ممكن هاد جات جديدة تما دخلت ذاك الميدان، بحثوا مع عائلتها شكون تيجي عندها، حتى شي واحد. فوقاش خرجت لهذا الشيء عائلتها تقول بنتنا ما ديرش هذا الشيء، ما تخرجش لهذا الشيء، وما تمشيش ل les bars، وما تمشيش لهادي، وما تمشيش لهادي، والبنات ما عرفوهاش. واش هاد البنت كانت تمشي les discothèques و les bars بلا خبار دارهم، او كانت تقول ما غنمشي شي خدمة وكانت تمشي les bars، ولكن هما les bars ما عرفوهاش. وانا تنعاود ناكد، حيت بعض المرات مع السد تنغلط، ما تحملونيش عافاك. تيقول لي الناس راجع اش تقول السي خراز. غنقولها لكم، البنت الاولى عرفوها بانها تمشي ل les discothèques مصاحبه مع الحسين، وثبت بان الحسين قتلها ومشى للحبس. البنت الثانية عرفوها الناس يا ربي، عرفوا عائلتها وعرفوها، ولكن ما عرفوهاش واش تمشي ل les discothèques ولا لا. سولوا عليها في les discothèques، في les bars، تصورتها ما تعرفوهاش. عائلتهم تيبرئوا بنتهم، تيقول بنتنا ماشي ديال les bars، ديال discothèques. هذه وحده. البنت الثالثة بقى عليها البحث، تعرفوا عليها وتعرفوا على دارهم وتعرفوا على فين ساكنه، وبقاو البوليس يبحثوا حتى توصلوا على وحده صاحبتها، اللي هي صاحبتها الرفيقه ديالها. هذيك صاحبتها جابوها البوليس وبدات يبحثوا معاها. تتقول هي في البحث ديالها، تتقول اخر مرة شفتها كنت خارجه انا وياها، واعترفت قالت ودي حنا ما عندنا شيء، فقراء، هي مطلقه وانا مطلقه، عندي وليد، عندي كذا، تعرف داك الشكايات ديالهم، وحنا تندبروا على ريوسنا، هادشي تنديرو، كل لقينا شي خدمة كون خدمناها، كل لقينا شي حاجة كون درناها، تندبروا على ريوسنا. لانه غندير واحد الخرجه، البنات من تيكونوا زوينين وما عندهمش فقيرات بزاف اللي تيطلبوا الفساد، surtout تيكونوا زوينين وهذا، حيت ملي تمشي تخدم تقلب على خدمه، الا ما كانش عندها شي مستوى عالي، الا ما كانش عندها شي ديبلومات، تقلب على خدمة تلقى شي خدمة طايحين، تصوب الملوي عند شي pâtisserie، عند شي مول الحانوت، دير شي خدمة هنا، تخدم في شي قهوه، ولكن ديما تلقى هذاك اللي مشغلها ولا تقول client، كلشي تيبغي يطمع فيها، كلشي تيبغي يديها، كلشي تيبغي كذا كذا كذا. هي حتى تلقى راسها مسكينه، واخا تبقى تخدم تلقى راسها طايحة في داك الشيء نيت. الله يحسن العون. حنا ما تنشجعوهمش على هذا الشيء، ولكن هذا الشيء يدير الواحد في راسو ويدير البنات في ريوسهم اللي تيسمعوني ويعرفوا بانه يا ودي قراي، يا ودي دير شي ديبلوم، يا ودي راه واحد النهار طيحي في هاد الهزة هذه. راه ماشي الجمال بوحدو اللي تينفع في الحياه، البنت تكون زوينة ولكن ثقافتها وقرايتها والدبلومات اللي عندها. اما الجمال بوحدو، الا كانت معوله على الزين، الله اعلم، اما تزوج شي واحد بغاها على زينها، اما تنحاف تخرج مسكينه، واحد يعطيها الاخر، واحد يعطيها الاخر، واحد يعطيها الاخر، والحاجة تبقى فيا انا، تبقى فيا انا. نطلع دوك البنات ديال les discothèques، دوك البنات اللي ديال les bars. حنا خدمنا بوليس، كنا تندخلوا هاد المحلات تنشوفوا تنراقبوا تنخدموا. البنات تيكونوا زوينين، تيكونوا زوينات مساكن زوينات. للاسف شي بنات تشوفهم تاثر، تشوفهم يكونوا في دوك المواقف، في دوك الاماكن، ولكن الله يحسن العوان. انا ديما تنقولها، ولا شي واحد غيقول شي هضره اخرى، الا بقى فيك الحال تزوجها ولا بحال خدمها، هادشي اللي كاين. هذيك البنت اللي جات قالت واحد النهار كنت خارجه انا وياها، خارجين ندبر على ريوسنا، خارجين، واحد مول الموتور وقف علينا. تتقول البنت بانه كنت خارجه انا وياها وجا واحد خينا ب T-Max موتور، عرفته البنت، وتتقول قالت ليها انا غدا مع الحسين، غنمشي مع الحسين. قال لها وعرفينا على النوع ديال الموتور، قالت لهم T-Max، هذا النوع الجديد اللي ولاو دابا، لان دوك الانواع انا ما عرفوش بزاف، كاين القديم وكاين جديد، نوع جديد. قالت لهم هذاك النوع الجديد اللي عاد ولاو كيضربوا بهم الناس في اكادير وكذا. البوليس شنو عندهم دابا؟ عندهم واحد طويل عنده moustache، عنده T-Max جديد، سميتو الحسين، شي اللي عندهم لحد الساعه. ايوا الحسين اللي هضرنا حنا الاول، راه عارفين انه البوليس هذا خرج من الحبس، هذاك هذا خرج هادي عام ومشى تزوج وكذا وراه في دارو خدام جديد، c'est fini fini. ما نعرفش حنا ديما الحسين الحسين، وراه ماشي يبقاو شادين شي ذاكره في راسهم نعاودو نجيبو هذاك، راه الموتور جديد وغادي الدنيا هانيه، مشى غبر ما بقاش باين. وكانت عنده الخدمة هو ديك الساعه. فاش بانت هاد البنت الاخرى خليها مفاجاه، ندخلوا باش ما نتلفكمش، ندخلوا للبوليس، l'enquête ديال البوليس. البوليس بقى تيدور على موالين الماطر تيبيعوا T-Max، هما ماشي بزاف، قلال او شي ثلاثة ولا اربعة في اكادير، وبقى تيقول لهم اعطينا la liste ديال الناس شنو عندكم الموتور، اخر الناس شنو عندهم الموتور. تيجيبوا لهم اسيدي حنا بعثنا 10 ديال T-Max، حتى من بعثهم واحد سميتو ادريس، واحد العربي، واحد كذا، واحد كذا، واحد كذا، زيد يلا. هذا بقاو تيقلبوا، وكل جميع الاسماء اللي جمعوا عند موالين الموتورات T-Max اللي باعوا الموتورات، جميع الاسماء اللي هذا pointaهم وعزلوا دوك اللي سميتهم الحسين، عزلوهم ولقاو ذاك الحسين من بيناتهم. pointa ولقى واحد شرا moteur T-Max وسميتو الحسين، وذاك الحسين من pointaوه لقاو عنده يا ربي، لقاو pointaوه لقاو فات القاتل الروح ومبغى يتقدم العدالة ومحكوم ب 10 سنين، ولكن خرج. وقالوا نمشي نسولوه ربما بنيو الزمان. مشاو عنده العنوان ديالو ما لقاوش. قال لهم الناس مرته راه ولدات، داها لعند اهلها، وهو راه خدام في طنطان. اهلها فين كاينين الله اعلم، ولكن هو خدام جديد في طنطان، الناس تعرفوا الجديجيه راه مشى لطنطان. مشاو لطنطان تيقلبوا الحسين في les chantiers، قال فيهم الجديج البلدي من هنا لهنا مع الناس، مع الجديجيه، مع كذا، حتى طاحوا عليه خدام شي فيلا تما تيصوب فيها. السلام عليكم السي الحسين، لاباس بخير؟ كذا كذا كذا. لقاو عنده T-Max، عنده لقاو عنده T-Max. قال له ودي غتمشي معنا لاكادير، شي حاجة مهمه. قال لهم مرحبا. هزوه هو الموتور من طنطان لاكادير وجابوه، بقاو تيبحثوا معاه، لقاوه ما بقاش عنده ال moustache. كان عنده moustache مبطوط هنا معروف به، ما عندوش moustache، علاش moustache؟ جابوه بقى تيبحثوا معاه. قال لي واحد البنت تما، البنت لقيناها كذا. قال لهم اودي واش تعرفوني؟ انا تزوجت، انا ابويا راه ولدي راه المراة عندي والده، وانا راه خدام على ولدي، باقي عاد رجع لذاك الحبس انا وباقي كذا وكذا. قال لي بص واخا هكاك غادي نعرضوك على واحد السيدة تشوف واش تعرفك ولا لا. تعرفوا البوليس، وهذا ما خرجش نقولوا الناس اللي ما عارفين شيء، البوليس من تيجيبوا شي واحد يتعرف على شي واحد ما بقاش القضية ديال ويدخل قدامه ويقول لهم هذا قدامه. لا، اليوم تيدخل بواحد القاعة وكاين واحد الزجاج ما تيبينش، هذا كيشوفهم هما ما يشوفوش، والاخر يشوفهم هكا وهما راه ما يشوفوش، واخا يقربوا الزجاج قدامهم وتيبينوا. وجات ديك البنت ودخلوا با الحسين وسط واحد 10 ديال الناس وقالت لهم ورينا شكون هذاك. بقات تشوف، قالت لهم هذاك هذاك، وراه محيد ال moustache، والوقت اللي داها كان عنده ال moustache، انا عاقل عليه. خرجوا صارت الموتور، قالت لهم هذا الموتور. با الحسين قالوا لي نمشي معاك للدار، نمشي معاك لدارك. قال نمشيو اسيدي لداري، انا تتكذب عليا وكذا وكذا. سي الحسين حل الباب ولقى واحد المجموعة ديال المشاش تما، عنده شي اربعة المشاش، شافوه المشاش عرفوه. قال لي طالعين فوق واحد الحيط، هبطوا هبطوه. مربي دوك المشيشات، من تيكون تما راهم معاه، ما تيكونش تما راهم تينقزوا تيخرجوا برا ما عارفين تيعيشوا، وما غيسمعوا الباب تيتحل، المشاش قراب جاو عنده تيتحكوا عليه. واحد البوليسي حسب اخواني اتصلت بهم، واحد l'inspecteur تيقول، واحد l'inspecteur قال الرئيس ديالو تما في عين المكان، هما معاه تيديروا البحث في الدار ديالو. قال لي شوف دار في الرئيس ديالو، قال لي شتي جاك الشهر ديال ديك الثانية وديال هذه راه هما المشاش، الثانية اللي ما عارفينش شكون مولاها. قال لي مشاش، ولقاو corde معلقه في واحد الحيط تما، corde كبيرة قهويه ديال النيلون، وتعرفوا. قال لي ديال ال corde اللي مكتفى بها الثانية اللي كتفها وجمعها وداها على الموتور. هزوا ديك ال corde وخداو عينات من دوك الخطوط بمساعدة ناس تقنيين وقلبوا الدار مزيان، وداو واحد الشاقور لقاو تما، وداو واحد الموس لقاو تما. والغريب ان واحد الجنويه لقاو فيها الدم، وجمعوا كل شيء وداو با الحسين، حطوا لي داك الشيء قدامه. الحسين علاش درتي هذا الشيء؟ الشعر عطى في البحث في المختبر ديال نفس القطوط، هذاك الشعر اللي تلقى في الاولين من دوك القطوط ديال تما. با الحسين ما لقى ما يقول. علاش درتي هذا الشيء الحسين؟ حسين وحل هو اعترف، قال لهم هذوك ما خصهمش يبقاو حيين كاع، هذوك بنات الهوا بنات الزنقة ما خصهمش يبقاو حيين. قال اش تقتلهم؟ قال لي ما تنحملهمش انايا، ما تنحملهمش. كيفاش تقتلهم؟ تيغفلهم تيعطيهم حسب التصريح ديالو، تيبقى جالس معاهم تيشربوا حتى تيسكر مزيان، تيدور وراها تيجبد داك الشاقور تيعطيها الراس. كيما دار الاولى عطاها للراس قتلها، كيما دار الثانية عطاها للراس وقتلها، كيما دار الثالثة قطعها للراس وقطعها بحوايجها باش تسال عليه على الموتور. يمكن الثانية مع ديك كان غيجمعها يمكن ضرب فيها شي تماره ولا ما عرفت. قال اللهم قطع اطراف، دا الطرف الاول والطرف الثاني والطرف الثالث. هاد النوع ديال القتلة تنهضر عليهم انا، اللي تيقتلوا البنات اللي هما بيعات الهوى، البنات ديال الزنقه، البنات ديال، استغفر الله، البنات اللي تيفسدوا مثلا في les bars، discothèques، تمشيو مع الرجال. هاد النوع ديال القتلة كاينين في فرنسا. كان واحد في فرنسا لقاو قاتل واحد المجموعة ديال البنات، شي 13 بنت كلهم مساكن بنات ديال الزنقه. واحد في امريكا معروف كان تيقتل البنات خاصين ديال الهوى. واحد في روسيا كان تيقتل البنات ديال الهوى، دوك البنات ديال الزنقة تيشدوا تيديهم. وعلاش هادو؟ علاش يمشيو بهاد البنات؟ علاش هاد الحسين يمشي لهاد البنات؟ ما يمشيش لبنات اخرين، يمشي للرجال يقتلهم، قتال قتال، كون بلي بالرجال ولا قتل الرجال ولا قتل الدراري الصغار كذا. علاش هو هاد البنات؟ اولا الحقره ديال ديك البنات، الحقره تيدوزو من طريق الحقره. ثاني سهلة يديها فين ما بغى، بنت سهلة يديها فين ما بغى، يديها يصيدها في الاول، يبين لها بانه معقول ومزيان وكذا، يديها تعشى تشرب، يبين الفلوس قدامها، والمسكينه اللي كيخدمتها تتبعو فين ما بغى. الا قال لها نمشيو l'hôtel تمشي، الا قال لها نمشيو لداري تمشي، الا قال لها نمشيو تمشي. طرت الخبز ديالها، client ديالها، client ديالها. واغلبيه البنات اللي تقتلوا ما قتلوهمش هذوك الناس في الخلا ولا قتلوهم في كذا، تيقتلوهم في ديورهم، تيديها دارو، في دارو بوحدو هو وياها، والله تيدير فيها اللي بغا. الحسين هادشي اللي كان تيدير، تيحقر هاد البنات وهم تيحقرهم. ما قالش علاش، واش فات شي وحده دارت ليه شي حاجة في حياته؟ ما قالش، قال لهم انا هكا صافي، حتى وحده عمرها ما دارت ليا شي حاجة، عمر شي وحده ما دارت ليا شي حاجة. وفي البحث اللي داروا البوليس تيقول لي ذاك الضابط، قال لك واحد البنت واحد النهار قالت لهم شتي ذاك الحسين اللي ديتو على البنت، ذاك اللي قتل ذاك الحسين حتى شدوه، تتعاود ليه، قالت لي انا فين مشيت معاه، قالت لهم كان تيشرب معايا، لكن مرة تيدير لي بالدعاء، تيضربني لوجهي، مرة تيتفل عليها، مرة تيسبها بوحدو، قالت بوحدو، قالت لهم بوحدو، مرة تعطيها بتصرفيقه راسها، مرة تنتفهم شعرها تيطيحها. قالت لهم عقت به بحال الحمق ونغفلو وخليت جلابتي وهربت، علقت هربت، قالت لهم علقت نقصت وهربت، ما شداش وما خرجش ترجع الجلابه وما خرجش déclarer به، لان اش غتمشي تقول لهم انا مشيت مع واحد مشيت معاه وشرب معاه وراه تيطرشني ولا كذا؟ ما يمكنش. حنا باقي ما عندناش داك الحق ديال هاد الحقوق هذه، باقي ما كاينش شي حقوق. مثلا وحده تكون تتفسد تمشي عند واحد تقول انا مشيت نفسد معاه ودار لي، يمكن عندهم برا، يمكن غتكون عندنا حنا في المستقبل الحقوق تتزاد تتزاد تتزاد. واحد الناس حنا يكون حقوق لدوك البنات اللي داها وتكرفس عليها او داها ما خلصاش، غتكون هناك عقوبه وتكون كذا وتكون كذا. حنا ما عندناش شيء، لان الدين ديالنا حنا ما تيخليش هذا الشيء هذا وما تيبغيش هذا الشيء هذا، والقانون راه حتى هو من الركائز ديالو تيتركز على الدين وعلى الثقافة ديالنا وما عرفت. ولكن السؤال اللي مطروح دابا، فين خرج الحسين؟ الحسين تحكم بالاعدام، اعدام، وخصو تحكم بالاعدام، تحكم بالاعدام، مش غيتحكم، واخا الاعدام عندنا ما تيتنفذ شيء، تحكم بالاعدام. والحسين دوز في السجن 9 سنين ومات، مات في السجن المركزي بمدينة قنيطره، توفى ومات 9 سنين، مشى لقبره، اعدام، الله اعلم. شفت انا لانه قبل ما يموت في السجن تيمرض في السجن، ومن تيمرض في السجن تنقول للشباب راه من تيمرض في السجن راه ماشي معاك امك وباك واختك وجيبوا لي الدواء، عطيهم Doliprane، جيبوا لي الوساده، حيدوا لي هذه وحده راسي ولا با. باش تيدخلوا كيف بقيتي شوية مزيان شوية صافي نض في التنين وسكتنا صاحبي حتى الليل كله انت ها ها مالك اصاحبي واصبر شوية. هذا هو مات، راه مات، تيجيو تيدخلوا تيهزوه تيديو كاع داك l'infirmerie ديال السبيطار، يدي يمشي ما ينعس ولا حتى تنعس وصافي. اش بغيتي يدير لك؟ الدواء بيناتهم غير الدواء، يدقوا بشي برا الدواء هاك انت الله يعاون العاونات. الا كتب على شي واحد مات دوز 9 سنين ومات بعد ما تحكم بالاعدام. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم، والله يحفظنا ويحفظكم من هذا النوع ديال القتلة، والله يحفظ بناتكم من انحراف اللي تؤدي للرذيله والفساد وال discothèque وال bar. الله يحفظكم. والبنات اللي تيديروا هذا الشيء هذا الان الله يحسن عوانهم، الله يحسن عوانهم. وكل وحده تتبع الطريق هذه ديال ال discothèque وال bar، الا ما لقاتش تنقول الله يحسن عوانهم، الله يحسن عوانهم. انا ماشي غادي نقول لهم نوضوا تخدموا ولا نوضوا تزوجوا، حنا اللي عارفين، حنا رجال الامن عارفين ديك الوساطة شنو فيه. نقولوا الله يحسن عوانهم، الله يحسن عوان، الله يحسن عوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.